نحن هنا يمكن أن ننظر إلى أي لقاح في أي وقت من الشهر، ويمكننا أن ننظر إلى معدل الدقة في كل شهر، ويمكننا أن ننظر إلى أي شهر نحن نريد أن نقيم. هناك عدة تطبيقات عملية ستكون في التقرير إن شاء الله. التأكد من البيانات، التحقق من البيانات. جئت إلى منشأتكم الطبية وفتحت سجل شهر أكتوبر لعام 2016، وبحثت عن لقاحات DTP3 التي هي لقاح الدفتريا والسعال الديكي والكزاز. وأنا كنت واثقا منكم، وأنا كنت متأكد أني واثق منكم، وفتحت سجلات هؤلاء 110 أطفال بشكل عشوائي، وذهبت إلى أي طفل وفتحت ملفه وكتبت على ملفه وكتبت أن هذا الطفل بهذا العمر قد حصل على هذا اللقاح في أكتوبر، واخترت طفلا آخر وذهبت إلى الميدان وذهبت إلى عنوان هذا الطفل المكتوب، وطرقت الباب وسألتها هل عندك بطاقة اللقاح، وقارنت المعلومات المسجلة على بطاقة اللقاح وبما هو موجود في السجل. هذا ما يسمى التحقق من البيانات. هناك عدة خطوات أخرى التي يجب أن تتخذها لتتأكد من أن البيانات التي عندك هي بيانات حقيقية وبيانات صحيحة. لدي بعض الزملاء هنا كانوا معي، وذهبنا إلى بعض المحافظات في بعض الأقاليم الباكستانية وطرقنا الباب. عندما كان هنا لدي أيضا بعض الزملاء موجودون هنا، وذهبنا في شهر يونيو إلى بعض الأماكن التي أفادنا الملقحون بأنهم قد تم تلقيحها، وعندما رأيت أن البيانات هناك غير صحيحة، وكان العدد أكثر من 130%، وهم حقيقة لم يلقحوا الأطفال الحقيقيين المحتاجين لذلك. وهذا هو يعتبر عملية التحقيق التي نقوم بها. فقمنا هنا بعملية تحسين الخطة، وفي هذه الخطة التي قمنا بتحسينها فقمنا بمسألة الروت كوز، تحليل الروت كوز، ولماذا لدينا هذه المشكلة، ولماذا لدينا لا تزال هذه المشكلة، ولماذا بدل من تسأل نفسك مرة واحدة لماذا، فيجب أن نسأل 10 مرات لماذا، وتعرف السبب الحقيقي بعد ذلك. إذا أتينا إلى الخدمات الصحية التي وجدت 10 أطفال لم يلقحوا بعد وهم غير حقيقية، يجب أن أسأل نفسي لماذا هذا؟ لماذا عمال الصحة عملوا ذلك؟ ولماذا يعمل لمدة كم؟ ومنذ متى هم يعملون هذا؟ وما هي الحلول؟ هل هي مشكلة الإشراف؟ هل هي مشكلة العمال؟ لا، أريد أن أعرف لماذا يعملون ذلك، وأريد أن أسأل أكثر من سؤال لماذا، حتى أعرف وأحدد المنطقة التي وأحتاج أيضا كذلك أن أحدد المشكلة ونقترح أيضا حلول لذلك، ونضع أيضا توصياتنا لذلك. إن خطة التحسين البيانات ليست نهاية الطريق، بل هي بداية الطريق. يجب أن آتي بتوصيات، يجب أن أغير الخطة بأن أضع جدولا زمنيا معينا، وعلي أن آتي مرة أخرى هل تم تطبيق خطة التحسين هذه وأعيد تقييمها. هذا ما يسمى إعادة تقييم المعلومات. شكرا جزيلا لكم. نحن نريد أن نتأكد أن عندنا بيانات ذات نوعية عالية، وإلا فإن هذا لا يعد مقبولا. شكرا جزيلا لكم. أعتقد أنها صارت الساعة 1 وقد تأخرنا ربع ساعة، ولكن سنفتح المجال 10 دقائق للمناقشة والأسئلة حتى لا نحول بينكم وبين غدائكم. لقد جعنا